باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. اختار رقم في سرك من 1 ل10 واسمع رسالتك النهاردة بتقولك ايه. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك بالقناة لتستمر الخدمة، وشكرا. رقم 1، ربنا شايف الدموع اللي مالية عينيك ومش قادر تنزلها. ربنا عارف الكلام اللي جواك وانت مش عارف تقوله لحد. عارف كل كلمة نفسك تقولها وخايف من ردود فعل الناس اللي حواليك. عارف كل كلمة وجعتك. عارف انك مش قادر تتحمل ونفسيتك خلاص بقت صفر. هيعوضك عن كل وجع وألم ومرارة نفس. ده هو الوحيد اللي عنده العلاج لوجع القلب والإحباط والفشل والوحدة وكسرة النفس. مش ممكن ينساك. رقم 2، بعد كل ليل بيجي نهار هينور قلبك. تأكد ان المر اللي بيجي من ايد ربنا بركة ونعمة هتاخد عليها أكاليل سماوية. ربنا هيفرحك قريب. ما تملش، ربنا حنين وهيفرحك. خليك واثق في ربنا إنه هيفرحك. ما تضيعش حياتك كلها في الحسابات. إن سلمت كل أمورك لله فآمن إنه قادر أن يظهر عجائبه. اطمن، هتتحل. كل ما الشيلة تزيد اتأكد إن ربنا مجهز لك كتفه علشان يشيل مكانك. ما تقلقش، هيتصرف. رقم 3، خليك واثق ومتأكد إن اللي اتعلق بربنا استحالة يسيبه يهلك. ما تقولوش يا رب اشتغل، لأن ربنا شغال على طول. لكن قوله يا رب فتح عينيا عشان أشوف شغلك وأشوف إيدك. ربنا هيمسح دموعك بإيديه وقريب هيفرحك. ما تقلقش. انتظر عمل الله في وقت الضعف والشدة ولا تيأس. اعلموا أن الرب يستجيب لصلواتكم. تصبح على فرحة وتعويض منه وعلى يوم جديد منور. قول يا رب. رقم 4، وانت قلقان وبتفكر هتتحل ازاي، هتلاقي ربنا بعت الحل بأحلى طريقة. القي على الرب همك فهو يعولك. اطمن، وعد ربنا صادق. لو حسيت انها قفلت يبقى ربنا قرب يتدخل ويحلها. كل باب مغلق له في يد الله مفتاح، بل مفاتيح عديدة. هو الذي يفتح ولا أحد يغلق. رقم 5، ما تقلقش، هيجيلك أجمل مما تتخيل، لأن ربك مش نسيك. اتأكد إن هو سمعك. هيحلها أكيد، مش هتهون عليه. هو سامع وحاسس. هيتصرف. اصبر وهيفرحك وهينشف دموعك بفرحة تطول طول حياتك. لا يوجد مستحيل لدى الرب، ولا يوجد ما يمنع يده أن تعمل عجائب وعظائم معك من جديد. لأن أتى توقيت الرب لك ليصنع معك الآية التي تنتظرها. في وقته يسرع به، لأنه تعلق بي أنجيه. هيعوضك عن كل حاجة. رقم 6، اطمن، بكرة في تعويض. ما تيأسش واصبر. بكرة هتعرف حكمة ربنا في كل الأيام الصعبة اللي مرت عليك. هيرضيك وهيستجيب. ما تيأسش أبدا، لأنه هو قال لا تخف ولا ترتعب. هيجي يوم ويفتح لك أبواب الفرح. اطمن، هو عنده لكل شيء تدبير. هيطيب خاطرك المكسور. هيقف معاك ويكون عكازك اللي تتسند عليه. بس انت اطمن،
رقم 7، اصبر واطمن، ربنا هيفرحك. لكل أمر في حياتك ميعاد ووقت مناسب، لا تيأس. هناك وقت لفرحتك ولتحقيق أحلامك، هيعوضك ويفرح قلبك. يسوع بيستخدم الضيق لفرحة كبيرة. يسوع بيحبك وهيفرح قلبك. وأعوض لكم عن السنين التي أكلها الجراد. ارمي كل اتكالك عليه، ادعوه وثق أنه قريب جدا. إلهك قادر على فعل المستحيلات، خليك واثق فيه وقول يا رب. رقم 8، انت ربنا هيعوضك عوض كبير، هيعبر بيك من بحر الأحزان ويرسيك على بر الأمان. ولا جرح يكسرك ولا الضيقة هتغلبك. هو قادر أن يصنع من حزنك ومشاكلك مشهد رائع يظهر فيها عجائبه. تخيلوا كده عينيكوا وهي بتدمع قدام الحاجة اللي كنتوا فاكرين إنها مش هتتحقق واتحققت. قوله يا رب، أنا أثق في توقيتك وخططك وإرادتك وطريقتك. سيستجيب قريبا جدا وسيملأ قلبك فرحا. رقم 9، مش دايما هتاخد اللي انت عاوزه، بس اعرف انك هتاخد أنسب حاجة ليك، عشان ربنا هو اللي عالم بيك. سيعوضك عن كل ما فات. ربنا قريب هيفرح قلبك. ربنا بيرتب ليك كل حاجة، اللي فاتك واللي ضاع منك واللي حصل معاك. تأكد ان الشيء اللي يكتبه الله لك هو أفضل من اللي كنت تتمناه وأجمل من اللي كنت تتوقعه. هو مهتم بأصغر تفاصيل حياتك. خليك واثق إنه هيعوضك. ده إله المستحيل والتعويضات، هيفرح قلبك. رقم 10، لو بتتألم دلوقتي بظروف صعبة أو تجربة مش فاهم القصد منها إيه، لو بتسأله ليه واشمعنى وانت فين، لو عمال تخسر حاجات وشغال تكسير فيك، اصبر بس، تشدد وتشجع. آخرتها هتبهرك. آخرتها هتلاقي حلاوة ما تتوصفش وفرحة ما تتحكيش. تشدد واصبر وانتظر الرب.